سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. اللهم أكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي.